Teman-teman, Assalamualaikum. Gimana kabarnya? Semoga semuanya baik dan sehat yang baik juga. طيب اليوم درسنا استكمال لمجموعة دروس الكاتا تانيا أو أدوات الاستفهام. اليوم معانا إن شاء الله كلمة كنابا أو منغابا، وهي تعني لماذا، ليه أو ليش. وعادة يعني تطرح السؤال هذا لسبب ما، إما أنك توجه السؤال هذا لشخص أو تتساءل مع نفسك ليه وليه وليه أو لماذا. طيب، ناخذ أول جملة. Kenapa kamu ada di sini? Kenapa kamu ada di sini؟ المعنى لماذا أنت متواجد هنا، أو ليه أنت هنا. Kenapa kamu ada di sini؟ تجي الواحد يقول له أنت جالس هنا ليه؟ Kenapa kamu ada di sini؟ أو kenapa kamu duduk di sini؟ لماذا أنت متواجد هنا وحيدا؟ عفوا، لماذا أنت متواجد هنا؟ Kenapa kamu ada di sini؟ Kenapa ليه؟ kamu الضمير أنت، ada موجود، di sini يعني هنا، di sini. Di sana يعني هناك، لكن di sini هنا. فيعني تقول له أنت ليش موجود هنا. طيب، جملة ثانية. Kenapa gag mau duduk sama aku؟ Kenapa gag mau duduk sama aku؟ وتعني لماذا لا تريد الجلوس معي؟ ليه ما تبغى تجلس معايا؟ Kenapa يعني لماذا، gag يعني لا، أو تضيف مكانها، تستبدل مكانها كلمة تدك أو إنجا. يعني مثلا تصير kenapa إنجا mau duduk sama aku، يعني ليه ما تبى تجلس معايا. kenapa gag mau لماذا لا تريد، duduk الجلوس، سماكو يعني معي. تمام، معي سماكو. يعني أقول لك jangan takut، لا تخاف، kamu sama aku يعني أنت معايا. kenapa gag mau duduk sama aku، لماذا لا تريد الجلوس معي. طيب، مثال آخر. Kenapa saya harus bikin semua ini؟ Kenapa saya harus bikin semua ini؟ يعني ليه لازم إني أسوي كل هذا؟ لماذا لابد أن أفعل كل هذا؟ Kenapa saya، ليه أنا، harus يتوجب أو لازم، bikin أخذناها في دروس سابقة يعني تفعل. semua ini جميع هذا، semua الكل، ini هذا. فتصير الجملة kenapa saya harus bikin semua ini؟ ليش أنا أسوي كل هذا؟ واضحة يا جماعة؟ لماذا لابد أن أفعل كل هذا؟ يعني مثلا واحد يقول لك الدور عليك أنت لازم تروح اليوم، تقول له kenapa saya، يعني ليش أنا، kenapa saya yang pergi. تمام. أو مثلا زعلت أحد وقام مثلا زعل عليك أو خاصمك أو هاوشك، تقول له saya kenapa، يعني أنا لماذا، يعني إيش سويت. زي ما بتقول له saya bikin apa اللي خلاك تزعل كذا. ممكن تقول له saya kenapa، يعني هذا استفسار لسبب ما، يعني زي ما بتقول له وضح لي السبب اللي خلاك تزعل مني. saya kenapa كده بس. طيب، ناخذ مثال آخر.
Kamu mau pergi sendiri, kenapa? Kamu mau pergi sendiri, kenapa؟ يعني أنت ليش، أو أنت تريد الذهاب وحيدا، لماذا؟ ليه رايح لحالك؟ ممكن تجيب كلمة كنابا في البداية وتقول كنابا كامو ماو برجي سنديري. كنابا كامو ماو برجي سنديري، أو تعكسها زي ما هي واضحة قدامك. كامو ماو برجي سنديري كنابا. كامو أنت الضمير، ماو يعني هذا الجملة في أحد بيسألك، السؤال موجه لك أنت، فبيقول لك كامو ماو برجي سنديري كنابا. كامو ماو أنت تريد، برجي أنت تريد الذهاب، برجي يعني يذهب. كامو ماو برجي أنت تريد الذهاب، سنديري وحيدا أو لحالك، كنابا لماذا؟ وإحنا ليه نسأله؟ يعني خليه يروح لحاله. يمكن الرجال بيختلي بنفسه، ما يبغى أحد معه، لكن هو كده السؤال. طيب، مثال آخر. كامو كنابا. كامو كنابا كلمتين، ضمير كامو، كنابا لماذا، يعني ماذا بك أو إيش فيك. كامو كنابا يعني إيش فيك، يعني مو شرط مثلا تقول له كامو كنابا برجي سامباي كسانا سنديري، لا، خلاص كامو كنابا هو فاهم الحدث اللي بيصير بينك وبينه، أو الشيء اللي أنت بتستفسر عنه وتبغى سبب لهذا الشيء، إنه راح بعيد هناك مثلا، أو تبغى رد منه، فبتقول له كامو كنابا. يعني خلاص هو حيفهم، مو لازم تعطيه السؤال كامل، لا. فهم عندهم لغة الاختصارات. كامو كنابا إيش فيك؟ تمام. طيب، سؤال أو مثال آخر. كامو نانجس كنابا. كامو نانجس كنابا، ليش تبكي؟ لماذا تبكي؟ أو تبكي عشان إيه؟ كامو أنت الضمير، نانجس بكاء أو تبكي، كنابا لماذا، أنت تبكي ليه؟ كنابا كامو نانجس، أو كامو نانجس كنابا، إيش فيك؟ لماذا هذا البكاء؟ طيب، مثال آخر. كامو كنابا غاغ ماو ماكان. كامو كنابا غاغ ماو ماكان، أو كنابا كامو إنغا ماو ماكان. وجهت لك سؤال، ما تبغى تاكل، فبقول لك كنابا كامو إنغا ماو ماكان، يعني ليه انت ما تبغى تاكل، لماذا لا تريد الاكل، ايش فيك؟ الجواب مثلا بتقول لي سايا بارو ما كان، يعني انا لسه دوبي اكل. سايا كينيانغ، انا شبعان. يقول لك انغا ادى نفسه انطق ما كان، او بوات ما كان، يعني ما لي نفس في الاكل. سبنتر لاقي سايا اكان ما كان، يعني بعد شوية حاكل. فهذا الجواب كذا يكون كنابا كامو إنغا ماو ما كان، كامو كنابا غاغ ماو ما كان، فكلها سوا. طيب، مثال آخر. كامو كنابا غاغ بانغون باغي. كامو كنابا غاغ بانغون باغي، أو كامو كنابا إنغا بانغون باغي، أو تدك. لماذا لم تستيقظ صباحا؟ ليه ما قمت الصباح؟ كامو كنابا أنت لماذا، أو لماذا أنت غاغ بانغون أو تدك بانغون أو إنغا بانغون، ما صحيت، باقي الصباح، فترة الصباح. كامو كنابا إنغا بانغون باقي،
ليه ما قمت الصباح؟ جواب مثلا يقول لك كسيانغان، سايا كسيانغان، يعني كسيانغان اللي هي سيانغ فترة الظهيرة. تمام. فأكثرهم لما مثلا بيقوم الساعة 9:30 أو 10، فبتقول له كنابا كامونجا بانغون باقي، فيقول لك كسيانغان، سايا كسيانغان، يعني راحت علي نوم لين الظهر، زي ما نقول احنا هنا عندنا بلهجتنا، راحت علي نومه، كسيانغان. طيب، مثال آخر: kenapa kamu suka bohong sama aku? Kenapa kamu suka bohong sama aku؟ ليه تحب تكذب علي؟ أو ليش تحب تكذب معايا؟ لماذا تحب الكذب معي؟ kenapa kamu، أنت لماذا، أو لماذا أنت، suka تحب، bohong الكذب، bohong الكذب، sama aku معي. واضحة كده؟ طيب، مثال آخر: orang-orang kenapa ke sana؟ orang-orang kenapa ke sana؟ orang-orang يعني الناس، orang يعني شخص. لما تقول orang ini orang itu يعني هذا الشخص، لكن لما تقول orang-orang يعني مجموعة ناس. kenapa لماذا، ke sana، ذهبوا هناك. ممكن تقول orang-orang kenapa pergi ke sana، ذهبوا إلى هناك، لكن كلمة كسانا تفي بالغرض بدون كلمة برقي. orang-orang kenapa kesana يعني لماذا الناس ذهبوا إلى هناك. يعني ممكن تقول لواحد أكو، أقول له يعني أنا أكو معلش على التكليج، أنا بقول لك يعني موكو مانا، تقول سايا موكو سانا، موكو سانا، خلاص أنا عارف يعني أنت وجهتك فين. طيب، مثال آخر: kenapa kamu tidak masuk sekolah؟ kenapa kamu tidak masuk sekolah؟ لماذا لم تذهب إلى المدرسة، أو لماذا لا تذهب إلى المدرسة؟ kenapa kamu tidak masuk sekolah؟ kenapa kamu، لماذا أنت، tidak masuk، لم تدخل، أو إنجا masuk، أو جاج مسك، لم تدخل، سكولا يعني المدرسة. زي ما قلنا في كلمات كثيرة متشابهة بين اللغة الإنجليزية والإندونيسية، بس إنها تختلف في النطق. يعني زي في اللغة الإنجليزية سكول مدرسة، لكن هنا يقول لك سكولا. طيب، مثال آخر: kenapa kamu dijual rumahmu؟ kenapa mau dijual rumahmu؟ kenapa mau dijual rumahmu؟ kenapa mau، لماذا تريد، طبعا هذا السؤال موجه لك انت، لماذا تريد، dijual بيع، rumahmu يعني منزلك، أو rumah kamu، تمام، بيتك أو منزلك. kenapa kamu mau dijual rumahmu، أو kenapa mau dijual rumah kamu؟ طيب، مثال آخر: kenapa kamu tega banget sama saya؟ kenapa kamu tega banget sama saya؟ يعني لماذا تتحامل جدا علي. كلمة تيغا يعني أنت تتحامل علي، يعني لا ترحمني ولا تشفق علي. يقول لك orang ini tega banget sama aku، يعني جالس يضغط علي ويتحامل علي. أو kenapa kamu tega banget sama saya، لماذا تتحامل علي جدا، يعني ليش
تضغط علي بالطريقة هذه؟ طيب كنابا كامو لماذا أنت تيجا تتحامل بانغت جدا؟ لما يقول لك بانياك بانغت يعني بانياك كثير، بانغت جدا. بانياك بانغت سه يعني هذا يقول لك مرة كثير. كامو كنابا عفوا كنابا كامو تيجا بانغت، كنابا كامو تيجا بانغت سمسايا، سمسايا يعني معي. فتصبح الجملة لماذا تتحامل جدا علي، أو ليه تضغط علي بالطريقة هذه؟ طيب مثال آخر، kenapa kamu tidak bilang sama aku sebelumnya؟ kenapa kamu tidak bilang sama aku sebelumnya؟ طيب kenapa kamu زي ما عرفناها لماذا أنت، طبعا kenapa kamu أو تعكسها kamu kenapa تؤدي إلى نفس الغرض. طيب kenapa kamu tidak bilang sama aku sebelumnya، يعني انت ليش ما قلت لي من اول؟ فkenapa kamu لماذا tidak bilang لم تخبرني، sama aku يعني لم تخبرني، تمام. sebelumnya قبلها. طيب يعني بيجيك واحد يقول لك والله صارت لي كذا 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 كذا، يعني في عمل مثلا، رحت لرئيسك وصارت لك مشكلة في العمل، فرحت تخبر رئيسك تعلمه، فيقول لك رئيسك ليش ما علمتني من قبل ما تسوي الاكشن هذا؟ يعني kenapa enggak bilang sama saya sebelumnya، تمام، يعني لو أخبرتني من قبل. طيب مثال آخر، kenapa kamu selalu salahin aku؟ kenapa kamu selalu salahin aku؟ لماذا تلومني دائما؟ انت ليش تلومني؟ kenapa kamu لماذا أنت selalu يعني دائما، selalu دائما. salahin مأخوذة من كلمة salah، تمام. salah اللي هي غلط. ما نقول لك إني salah هذا غلط، itu salah هذا الشيء غلط. فدائما احنا يعني او انا دائما بتسمعوا كلمة بليين، تمام، او كثيرة كلمات بنضيف عليها الاي ان في الاخير. bohongin، jangan bohongin aku lagi يعني لا تكذب علي ثاني. كلمة bohong هي بس اضفنا عليها الاي ان صارت bohongin. suapin aku يعني اكليني، suapin aku أكليني. masakin kalau mau masak masakin buat saya ya يعني أو masak buat saya أو masakin. مثلا كلمة beliin اشتري لي، فهنا تقول salahin. kenapa kamu selalu، لماذا أنت دائما salahin aku؟ هذه الجملة أنت بتوجهها لشخص أمامك، فبتقول له انت ليه دائما تغلطني، تمام، ليه دائما تغلطني، او تجي بمعنى تلومني كمان، تمام، تجي بمعنى كلمة تلومني. طيب kenapa kamu selalu salahin aku، ليش دائما تغلطني او تلومني؟ طيب كلمة أخرى، kenapa kamu malas ngomong؟ kenapa kamu malas ngomong يعني ليش انت متكاسل في الحديث او مالك نفس تتكلم. جالس مع واحد يتكلم معك يعني بالقوة يطلع الكلمة من فمه، فتقول له kenapa kamu malas ngomong، يعني ليش انت kenapa kamu انت malas يعني كسلان او ما فيني. نومونج، نومونج يعني حديث محادثة، زي ما قلنا نومونج أو نوبرول أو بيتشارة. kenapa kamu malas bicara، kenapa kamu malas ngomong؟
يعني مثلا واحد بتصحي تقول له يا ابوي قوم يلا اصحى، يقول لك مالس بانغون، يعني ما في اصحى، شوية بس، انام شوية واقوم. مالس كرجة، متكاسل في العمل. تمام. كنابا كامو مالس نومونج. طيب مثال آخر: kenapa kamu tanyain aku terus hal itu. kenapa kamu tanyain aku terus hal itu، يعني لماذا تسألني باستمرار عن ذلك؟ ليه كل شوية تسألني عن الشيء هذا؟ kenapa kamu، لماذا أنت، تنيئين مأخوذة من تنيا يعني السؤال، لكن زي المثال اللي قبله قلنا سالاه فقلنا سالاهين، فهنا يقول لك تنيئين، يعني انت بتنسب السؤال هذا لنفسك، والسؤال انت بتوجهه لواحد ثاني برضو. كنابا كامو تنيئين، يعني انت ليه بتسألني؟ تنيئين اكو، ليه بتسألني؟ تروس باستمرار دائما، تروس. لما انت تطلع مع السواق فبيقول لك فين الوجهة حقتك، تقول له تروس تروس، ماسك تروس قدام على طول روح. هل ايتو الشيء هذا، هل ايتو الشيء هذا. kenapa kamu tanyain aku terus هل ايتو، يعني ليش تسألني عفوا، ليش تسألني عن هذا الشيء باستمرار. تمام. ممكن تجيب السؤال هذا بطريقة ثانية، توجهه لشخص ثاني، تقول له كامو تنيين اكو تروس kenapa، يعني انت تسألني كثير، ليه؟ كامو تنيين اكو تروس kenapa، ليه بتسألني كثير. مثال آخر: kenapa kita harus menerima kamu sebagai teman. kenapa kita، ليش احنا، kenapa لماذا كيتا ضمير اللي هو احنا، kenapa kita harus، ليش احنا يتوجب علينا او لازم، harus يتوجب او لازم. menerima زي كلمة terima، aku terima kamu يعني انا اتقبلك، وتقدر تقولها aku bisa menerima kamu. هي كذا احفظوها زي ما هي، ما تقدر تقول يعني aku bisa terima kamu. الافضل انك تقول menerima، تقول terima لكن الافضل menerima. kenapa kita harus menerima kamu sebagai teman. menerima نتقبلك، menerima kamu نتقبلك انت sebagai teman كصديق. sebagai teman كصديق. sebagai يعني تيجي في هذه الجملة كحرف اللي هو الكاف، ك ك يعني ايش الكلمة اللي بعدها لما تقول sebagai، يعني لازم في كلمة بعدها تيجي، الكلمة اللي جات بعدها تمن، أصحاب أو أصدقاء. فمعنى الجملة يعني ليش إحنا نقبلك كصاحب لنا أو نتقبلك كصديق لنا. طيب مثال آخر: kenapa kamu begitu، kenapa kamu begitu khawatir buat masa depan anak-anakmu. kenapa kamu begitu khawatir buat masa depan anak-anakmu. ترجمتها: ليش انت قلقان على مستقبل أطفالك، لماذا أنت قلق للغاية على مستقبل أطفالك. kenapa kamu، ليش انت begitu كذلك يعني كذا. kenapa kamu begitu يعني واحد قدام مثلا قدامك زعلان، تقول له انت kenapa kamu begitu، يعني هذه الثلاثة كلمات kenapa kamu begitu يعني ايش بك انت. تمام. khawatir يعني قلق، أقول لك jangan khawatir ya، jangan khawatir ya يعني لا تقلق. فkenapa kamu begitu khawatir يعني لماذا أنت قلقان. buat لي. تمام. masa depan لمستقبل أو على مستقبل
anak anakmu أو anak kamu. يعني أطفالك عندك 2 وفوق، فتقول anak anakmu أو anak kamu. Kenapa kamu begitu khawatir buat masa depan anak-anak kamu؟ هذا واحد بيسأل يقول لك انت ليش قلقان على مستقبل أطفالك؟ طيب كده انتهينا من موضوعنا اليوم عن موضوع كنابة. إن شاء الله أن الدرس يكون خفيف ومفهوم، وأتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. سامباي جumpa lagi. والسلام عليكم.